الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بمتابعي حساب ملاعبكم في برنامجكم الأوروبي تيفو. بسبب تفاعل المتابعين مع الحلقة التاريخية لسقوط طائرة ميونخ وما دار حولها، قررنا التحدث عن قصة مشابهة للقصة المأساوية التاريخية. يلا كنا نسمع القصة. لحظة وقف، قبل لا نسمع القصة عطنا لايك وشير وسبسكرايب وفعل جرس الإشعارات وفالكم طيب. على خطوط طيران اللامية كانت هناك رحلة تجارية رقم 2933 تحمل 77 مسافرا، من بينهم طاقم نادي شابيكوينسي البرازيلي ولاعبيه وصحفيون مرافقون لهم، إضافة ل9 من طاقم الطائرة. وكانت تلك الرحلة متجهة من بوليفيا إلى كولومبيا في 28 نوفمبر 2016، وبسبب نفاذ الوقود الطائرة سقطت على مشارف مدينة ميدلين. مات على إثر السقوط 71 شخص من مجموع 77 مسافرا كانوا على متن الطائرة. وقد كان الفريق البرازيلي متجها لكولومبيا لمواجهة نادي أتلتيكو ناسيونال لخوض نهائي كوبا سود أمريكانا، وهي البطولة الثانية في القارة اللاتينية على غرار بطولة اليورو ليج في أوروبا. وفي التحقيق في جوانب الحادثة الذي أظهر أن الوقود نفذ قبل هبوطها بقليل، ذهب وزير الدفاع البوليفي ريمي فيريرا إلى أبعد من ذلك، باعتبار أن حادث تحطم الطائرة كان جريمة مخطط لها من قائد الطيارة ميغيل كيروجا، معللا كلامه بأن الطائرة أقلعت مع قليل من الوقود وسط تجاهل من قائد الطائرة لنقطة التزود بالوقود، بجانب أنه كان بإمكانه التقليل من حجم المأساة عن طريق الهبوط إما في مدينة كويخا أو بوغوتا، عندما أعلن حالة الطوارئ. وأكد أن الطيار لم يبلغ الركاب بوجود حالة طوارئ، وهو ما يخالف البروتوكول الأساسي للملاحة الجوية المدنية، وهو ما أكده بالفعل الأشخاص الذين نجوا من الحادث. وقد نجا من تلك الحادثة المأساوية من الفريق البرازيلي 3 من اللاعبين فقط، بالإضافة إلى صحفي ومضيفة وفني الطائرة. وبالنسبة لردود الأفعال، فقد أعلن رئيس البرازيلي ميشيل تامر حدادا لمدة 3 أيام. وقد أعلن غالبية الرياضيين والسياسيين تعاطفهم للنادي المصاب بتلك الفاجعة. أحبتي، السؤال الأهم: ماذا حدث لنهائي البطولة في ذلك العام؟ قام اتحاد الكونيوبول بمنحهم للقب بعد طلب من الفريق المنافس، وهي البطولة القارية الوحيدة للفريق البرازيلي المفجوع. وفي أول لقاء لمدافع الفريق البرازيلي الناجي من الحادثة بعد 2 أسبوع من العلاج، كانت تلك هي ردة فعل المدافع روسشيل. عندما وصلنا لسانتا كروز دي لا سييرا في بوليفيا، كنا سنستقل طائرة مستأجرة، وطلب منا كادو مدير الفريق الذي لقي مصرعه في الحادث، طلب مني أن أنتقل إلى مقدمة الطائرة. كنت أجلس أقرب إلى ذيل الطائرة، فطلب مني كادو أن أنتقل إلى المقدمة حتى يتمكن الصحفيون من الجلوس في الخلف. أتذكر أنني في ذلك الوقت لم أرغب في الانتقال، ما كنت أريد أن أنتقل. بعدها رأيت فولمان حارس المرمى الذي نجا، رأيت فولمان إذن والذي أصر على أن أجلس إلى جانبه. غادرت المقعد الخلفي وجلست جوار فولمان. هذا ما يمكنني تذكره. وقد توج الفريق البرازيلي في حفل مليء بالمشاعر الجياشة، ولكن تم تتويج من؟ توج من بقي من اللاعبين وعوائل اللاعبين الراحلين. لنشاهد ذلك التتويج.
أما بالنسبة للمباراة الختامية والمباراة النهائية فقد حضر فريق انترناسيونال في الملعب مع كل جماهيره بالورود، وأخذ الجميع يهتف لنادي شابيكوينسي البرازيلي مع الدموع. لقطة جميلة ومعبرة نختم بها حلقتنا هنا. تقبلوا تحياتي أحبتي، السيد علي العلوي. انتظر تعليقاتكم وما ننسى الشير واللايك والسبسكرايب وتفعيل جرس الإشعارات، وفي أمان الله. Público todo, né? O canto que antes do início da cerimônia tomava conta em alguns momentos. Vamos, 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 Chape! É o que canta o estádio nesse momento. Simplesmente espetacular, emocionante, arrepiante. Vamos, vamos, vamos lá, Chape! Canta todo o estádio nesse momento.